امبارح وصل لي علبة باستا على البيت. طلعت فيها كتير انبسطت فيها. ما تخيلت انها معمولة بلبنان. لقطت التليفون ودقيتها لسيلين، قلت لها جاي اشوف كيف الباستا بتنعمل. سيلين عملت لي سيربريز، عزمت حسين حديد، واحد من اهم الشيفية بلبنان، بحبه كتير وبحترمه كتير. وصلت عندهم على البيت، سيلين وحسين ناطريني تنطبخ سوا. يلا ليتس جو. شو رح ناكل اليوم؟ بونجور، أنا اسمي سيلين، بصنع باستا بالبيت، بستعمل طحين لبناني وبيض بلدي. جتني الفكرة صنع باستا لأنه بنتي جبت لي مكنة وقالت لي ماما أنت بتحبي تلعبي بالطحين، ليه ما تعملي لنا شيء بالباستا؟ بقى بلشت ونحن بنهتم كتير بالطبخ بالبيت، والناس بلشوا يحبوا الباستا تبعي. كمان كل شيء بعمله بساعد لجمعية أم النور، لأنه أنا بساعدهم كتير، وكل المنتوجات بيروحوا ليساعدون ليكونوا ليستمروا بشغلهم وبمهمتهم، لأنه هن أهم مؤسسة لدراج ريهاب هون بلبنان، لأنه عندهم 60% of non-relapse بالثيرابي تبعيتهم. طيب ارجع نبلش خبريه من الاول. خبركم عن حسين حديد. ما ثاقبت بوقتك ساعه كنت انزل لعنده على المطبخ اني اصور كثير فيديو، بس لازم خبركم وقول لكم عن المحبه والمعزه. بحبه كثير قد الدنيا، بعتبره واحد من اهم شفيه لبنان، كثير رايق، كثير هيك مخبى منه تي في وشوفني تشوفكم، وساعات تاكلوا اكلاته بتفهموا قديش بيشتغل بنفس بحياه. كان هو اركيتكت قبل لا كانت بالفاينانس. بالفاينانس كيف طلع الفاينانس؟ لانه عمتي اركيتكت. ايه مزبوط. لا حديد اركيتكت. فهيك شوي مثلي ترك شغله كفى على الباشن تبعه
واذا نزلت شي مره على بيروت عبيتهم تعملوا كيترينج فوتوا على الويب سايت تبعه حسين حديد توب. فاليوم رح نعمل باستا غير شكل. اليوم رح نعمل تشكيلة باستا غير شكل ورح تدوقوها ورح تشوفوا كيف كل وحدة رح تغير طعمة وبنشوف إذا حبيتوها ولا لا. طيب هو بيطبخ انا بدوق. أنا بطبخ وأنت بتدوق. إيه اكزاكتلي. جود ايديا وأنا كمان حدوق. امبارح وصلنا على البيت هذا الباكجينج، اول ما يوصلكم هيك باكجينج على البيت بتطلعوا بتشوفوا قديش بروفيشنال، بتقولوا مش معقول لكم معمول بلبنان، مش عم سخف بلبنان، بس انه كثير مرتب مبين تلياني تاجليوني مكتوب كيف معمولين، الانجريدينتس تبعهم هن بس طحين وبيض وبكل فخر صنع في لبنان، مش بس صنع في لبنان منه معمل بس معمول بالبيت، سنين بتعملهم معمولين بالبيت. بلشت الفكره انت بتستحي شوي فانت بس بتقولي لي ايه لا شو رايك وانا بحكي عنك. ايه برافو عليك. عظيم. سنين بتعملهم بالبيت بلشت من سنتين لانه عبالها تعبي وقتها، بس مش بس هيك، كل الربح اللي بتحطه بيروح لام النور. وهيدي اليوم دعوه لكل شخص قاعد بالبيت، كل ست قاعده بالبيت ويمكن ما عندها شغل او عبالها تعبي وقتها، فيها تخترع شيء وتعطي الربح تبعه لجمعيه وهيك الكل بيكون مبسوط. رح ندوق سوا، بدهم بس 3 دقائق بالنار بالطنجره 100% ميد ان لبنان، منشفين على الطبيعه والانجريدينتس تبعهم كثير هينين، طحين بيض ما في شيء مخبى، بتزيدوا له شويه ملح وبتاكلون. صح. دير. كيف تعمل الباستا؟ اهم شيء دائما بحطه بالتاكس تبع اسمه الدنتي. شو يعني الدنتي؟ يعني لازم يكون عندها قرشه صغيره، مش قرشه بس تكون نكزه قاسيه تحت السنين تحسوا فيها. ممنوع الباستا تكون اوفر كوكت، ممنوع تكون مطبوخه زياده، وما حدا يقول انه لانه اولاد صغار بطعميهم باستا مطبوخه كثير، هيدي غلط. اذا عودتوهم هن صغار ياكلوا شيء غلط رح يكفوا كل حياتهم ياكلوا شيء غلط. اولادها على 4 سنين عم بياكلوا باستا قاسيه مزبوط، يعني 3 دقائق مش يعني 6 دقائق يعني تنطبخ زياده. بعدين قديش لازم يكونوا الانجريدينتس مزبطين، قديش لازم يكونوا مهمين، ولازم تنبرم مزبوط على الشوكه بلا ما تتقصقص. ممنوع يكون في سكين حاد صحن الباستا، وهو الاساسيات. والمكون الاساسي هو قديش بتحطوا فيه حب وغرام. مزبوط. بعد شغله وحده، بعد في شغله كثير مهمه اللي هي الباستا. ليش الدنتي؟ الدنتي لانه لما تعمليها اوفر يو اكتيفيت ذا جلوتين، يعني الفرين بتصير تحسي لما تصير نفخه هيدي بتبلش تحسي فيها، لما تكون الدنتي ما بتحسي بالنفخه. من شان هيك التليان منن اكزاكتلي ناصحين مثل ما كان. انجوي. هيدي كثير مهمه مشان هيك. فيري نايس. يعني خاطر عندكم باستا معموله بالبيت من ايدين سايرين، وعندكم صوص معموله بماكسيموم غرام من الشباب وحسين، يعني تخيلوا. وبعتقد منه السر قديش بحب الباستا وقديش بسافر تاكل باستا، ف دريم كوم ترو. وساعة بتكون صنع في لبنان تشيري اون توب. حلو كثير علبة، عم تخبريني انه في واحد يرجع يستعملها بالبيت، يعني لانه ما عليها شيء مي، ما بتش ابدا، كرتونتها اول شيء ريسايكل اساسا، ومن جوا فيها نايلون فود سيف، واول ما تشيلوا الباكيه فيكم ترجعوا تستعملوه بالبيت، تحطوا فيها جبنه، تحطوا فيها ما بعرف فاصوليا واشياء بالبيت، رايت؟ بقدونس. طيب هذا الباكيه اللي شايفينه هون لكم شخص؟ 5 اشخاص. 5 اشخاص، يعني عزيمه على العشاء بشتري باكيه واحد. خير يا بلاش تعطى عشان عنده. اذا بتفكر انه الشخص بياكل 100 جرام 5 اشخاص، لانه العلبه بتاخذ 5. لا حسب، انا وحسين بدنا باكيين. ايه.
لا هاي الاهم اكيد. لا هاي الاهم اكيد. كثير بحب يلي دائما بنلاقيه بايطاليا مكتوب ميت راجو، وهون زيت شي لحمه مخزق مثل البولد بيف مع البات صوص بتاخذ العقل. فيري اسيدك، فيري انتنس، المي فيها ابدا ابدا، فول اوف فليفرز، بتزكزك لسان، بيطلع بالكم لقمه ثانيه وثالثه ورابعه بحط ضحكه على الوجه عن جد. هيدا معلم كبير.